السلام عليكم، اهلا بكم طلاب الصف الرابع الابتدائي. معاكم ميس اسماء احمد، وهنا ان شاء الله هنكمل مع بعض يونت 3. هناخد النهارده lesson 5 and 6 في يونت 3، وده اخر lesson معايا. خلينا نشوف مع بعض ايه اول جزء هنتكلم عنه النهارده هنتكلم في البداية عن the life stages of sunflower. the life stages اللي هي مراحل حياة of a sunflower، زهرة عباد الشمس او دوار الشمس. يبقى تاني the life stages مراحل حياة of a sunflower، حياة عباد الشمس. first اول حاجة first اللي هي اولا you plant the sunflower، you انت تزرع the sunflower زهرة عباد الشمس. seed in soil بتحط البذرة بتاعت زهرة عباد الشمس in the soil في التربة. you put it in sunlight بتضعها في sunlight. احنا قلنا قبل كده ان sunlight اللي هو ضوء الشمس. and water it وكمان هتبدأ ترويها. يبقى تاني first you plant the sunflower seed in soil بتبدأ تحط بذرة عباد الشمس في التربة. you put it in sunlight وهتحط النبات كله في ايه؟ في sunlight ضوء الشمس. and water it وكمان هتبدأ ترويه. next تاني حاجة معايا النهاردة the seed germinates. the seed البذرة germinates مالها؟ بتبدأ ان هي تنمو. and it starts to grow roots. it starts هي بتبدأ to grow roots ان هي تنمو لها جذور under the soil تحت التربة. يبقى تاني يا جماعة ايه اول مرحلة انا بتكلم فيها؟ put the seed in the soil هنحط السيد in the soil. بعد كده put it in the sunlight هنحطها في ضوء الشمس. water it هنرويها. بعد كده ايه اللي هيحصل؟ next the seed germinates البذرة دي هتبدأ تنمو and it starts to grow roots وهيبدأ يطلع لها ينمو لها roots جذور under the soil تحت التربة. after that وبعد ذلك يا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده؟ خلينا نشوف. ده shot دي اللي هي النبتة، يعني النبات بيبدأ يطلع منه زرعة صغيرة جدا بسيطة بس فوق التربة. grows above the soil بتنمو above the soil يعني أعلى التربة. زي ما طلع roots under the soil جذور تحت التربة، الخطوة اللي بعدها على طول بيطلع the shot النبتة اللي هي above the soil فوق التربة أعلى التربة. it grows leaves بينمو برضو leaves. يعني leaves حاجة زي أوراق الأشجار، أوراق كده للزرعة صغيرة. it gets taller يعني إنها gets taller تنمو أكثر. finally وفي النهاية about 4 months في بعد حوالي 4 شهور the sunflower زهرة عباد الشمس opens بتبدأ تفتح بتتفتح and faces the sun بتوجه ناحية الشمس، بتبدأ توجه في الاتجاه اللي فيه الشمس. after the sunflower dies بيقولك ان بعد ما زهرة عباد الشمس بتموت it drops its seeds بتسقط its seeds البذور بتاعتها. the process begin again العملية بتبتدي مرة تاني. يعني بعد ما زهرة عباد الشمس خلاص بتبقى حياتها انتهت او دورة حياتها انتهت، بتقع منها بعض البذور في التربة مرة اخرى وبتبدأ the process begins again العملية بتبدأ مرة تانية اللي هي ان هي تبقى seed والسيد ينزل في السويل والسويل تحتاج sunlight وwater وهكذا. يبقى دي مراحل عباد الشمس. تعالى نشوف ايه الفقرة اللي بعد كده. الفقرة اللي بعد كده بتتكلم عن بيبيراس، وبيبيراس ده نبات اسمه نبات البردي،
ونبات البردي ده نبات كان بيستخدمه المصريين القدماء علشان يعملوا منه او يصنعوا منه الورق. ده نبات مشهور جدا، والمفروض ان هو كمان كان بيتزرع فين؟ بيتزرع على ضفاف النيل، يعني along the Nile، بامتداد نهر النيل. تعال نشوف البيبرس. Papyrus is a very special plant، نبات very special مميز جدا that grows بينمو in the Nile Delta، في دلتا النيل. It's famous مشهور. طب ليه مشهور؟ because ancient Egyptians، لأن المصريين القدماء used papyrus، كانوا بيستخدموا نبات البردي for paper، من أجل الورق. They also made sandals، يعني كمان كانوا بيصنعوا الساندلز، الصنادل اللي بتتلبس في الرجلين، and baskets، والسلال اللي هي جمع سلة from papyrus، من نبات البردي. يبقوا كانوا بيزرعوا منه بيصنعوا منه paper, sandals, baskets. Today اليوم there are not many papyrus، يوجد أو لا يوجد many papyrus، كثير من نبات البردي. طب ليه بقى مفيش كتير من نبات البردي near the Nile، بالقرب من النيل؟ طب كمان بيقولك farmers، الفلاحين like to grow fruits، بيحبوا يزرعوا fruits، فواكه and vegetables، وخضروات. عشان كده بطلوا يزرعوا نبات بردي بالقرب من النيل، عشان بيزرعوا خضروات وفواكه، وشافوا ان هي ليها فائدة اكتر. بيقولك people don't use papyrus، الناس ما بقتش بتستخدم papyrus نبات البردي for paper now، من اجل الورقة الان. يبقى هم بطلوا يستخدموا نبات البردي في الاوراق. papyrus plants are still important، ولكنها ما زالت مهمة. يبقى نبات البردي خلاص بطلنا نستخدمه في صناعة الورق، ولكن هو برضو مهم جدا. بيقول لك in some places، في بعض الأماكن because they help to clean water، عشان هو بيساعد في نظافة المياه. يبقى هو نبات مهم عشان هو بيساعد في نظافة المياه حاليا، لكن قبل كده كان بيستخدم في صناعة paper, baskets, sandals. دلوقتي بطلنا ان احنا نستخدمه، وبدأنا نزرع fruits and vegetables near the Nile، بالقرب من النيل. كده طبعا احنا فهمنا papyrus وعرفنا معلومات عنه. نشوف دلوقتي اخر بسج معايا في اليونت كله، اللي هي Egypt's cotton، القطن المصري. برضو القطن المصري من النباتات اللي مهمة جدا، زي ما انت شايف اليونت كله بيتكلم عن النباتات. النبات القطن واللي هو يعتبر نبات مهم جدا في مصر، ومشهور جدا في العالم كله، او مصر مشهورة بزراعة القطن عشان خاطر مصر القطن بتاعها حلو جدا. تعالى بقى نشوف ايه المعلومات اللي هيقولها لنا عن القطن او the Egyptian cotton، القطن المصري. Egypt's cotton، القطن المصري. Egypt is very famous for its cotton، مصر مشهورة جدا للقطن بتاعها. It's probably the best cotton in the world، من المحتمل ان هو يكون the best cotton in the world، افضل قطن في العالم. This is because، وده بسبب the Egyptians grow، ده بسبب ان المصريين the Egyptians grow it along the Nile، ان المصريين بيزرعوه على ضفاف النيل، بامتداد النيل. And the Nile soil، وتربة النيل is very rich، غنية جدا بايه؟ rich nutrients، غنية جدا بالعناصر الغذائية. يبقى القطن المصري هو قطن كويس جدا عشان بيتم زراعته along the Nile، على ضفاف النيل. وبيقولك ان كمان النيل المفروض ان هو او the Nile soil، التربة بتاعت النيل is very rich in nutrients، غنية جدا بالنيوترينتس، بالعناصر الغذائية. تعال نشوف the Egyptian climate، المناخ المصري
اللي هو ايه المناخ اللي هو الجو بتاع مصر عامل ازاي لفترة زمنية طويلة. is humid بيكون humid رطب. that is wet وبيكون كمان wet في بعض من البلل او الرطوبة مبلل كده شوية. the sun الشمس the sun shines almost every day الشمس كمان بتسطع غالبا every day كل يوم بتكون في شمس. all these conditions كل هذه الظروف are excellent for very good cotton بتكون excellent ممتازة for very good cotton لقطن جيد. يبقى الحاجات اللي بتأثر على القطن هي الكلايمت المناخ the sunshine سطوع الشمس و the weather is wet الجو بيكون wet رطب شوية او مبلل شوية كده. كل الحاجات دي all these conditions كل الظروف دي او الاحوال دي بتخلي the cotton is very good or excellent بيكون كويس جدا او excellent ممتاز. بيقول لك Egyptian cotton القطن المصري ماله بقى is a special بيكون special مميز because its fibers are longer لان الاقمشة بتاعته are longer بتكون اطول than other cottons من القطن الاخر. يبقى كمان الميزة اللي موجودة في القطن المصري ان its fiber القماش بتاعها are longer than other cottons بتكون اطول من القطن الاخر. Egyptians المصريين make fantastic bed sheets بيعملوا fantastic رائع bed sheets ملايات رائعة and towels وكمان فوط from the cotton من القطن as well as مثل other things مثل الأشياء الأخرى. The cotton goes to the countries all over the world. The cotton القطن goes بيذهب to the countries أو to countries لدول all over the world حول العالم because لأن many people love Egyptian cotton لأن في ناس كتير جدا بتحب the Egyptian cotton. طبعا الفقرة بتوضح لك معلومات مهمة جدا عن the Egyptian cotton القطن المصري واللي هو يعتبر very important in the world أو Egypt is very famous for its cotton إن مصر كمان مشهورة جدا for its cotton من أجل القطن بتاعها. تمام. هنا زي ما انت شايف بيقول لك Egypt's cotton القطن المصري بيقول لك Egypt's cotton towels الفوط المصرية القطنية. طيب كده انا تقريبا خلصت الريدنج اللي عندي كله. هشوف اخر حاجة معايا اللي هي الوردز بتاعتي وبعدها يبقى اليونت خلص. نشوف بقى اول حاجة هي كلمة papyrus النبات البردي ancient Egyptians اللي هو المصريين القدماء نايل دلتا النيل paper ورق famous مشهور used كانوا يستخدمون sandals اللي هي صندل وعندنا كمان baskets اللي هي سلال. نرجع تاني نكمل صفحة الريدنج. هنا عندي اول كلمة هي germinate ينمو above اعلى او فوق get taller يطول process خلي بالك في كلمة process السي هنا اتنطقت سقسق عشان جاي وراها اي. تعالى هنا start begin الاتنين بيدوا معنى واحد اللي هو يبدأ. open يفتح او ينفتح drop يسقط face يواجه او يتجه الى. تعالى نشوف اخر جزء في الكلمات معانا cotton طبعا قطن rich غني climate مناخ humid رطب wet مبتل shine تشرق او تسطع conditions اللي هي ظروف. خلي بالك الجزء اللي هو TION بيتنطق شم excellent ممتاز fantastic رائع bed sheets ملاءات سرير towel اللي هي فوطة probably اللي هي من المحتمل
كده اكون خلصت يونت 3 الحمد لله. يعني احنا يعتبر الجزء اللي احنا خلصناه ده جزء كويس جدا ان شاء الله. حلوا الاكسرسايز وحلوا على اليونت، واشوفكم في يونت جديد يونت 4. استنوني في الحصة